الرضيع هذايا عمره يوم واحد، تولد وهو في بطنه خوه التوأم اللي توفى الله يرحمه. الرضيع هذايا لازمه عملية جراحية عاجلة باش نستأصلوا خوه الجنين المتوفي من بطنه. قم بالاشتراك في القناة وسجل إعجابك بالفيديو واترك تعليق. هذا فضلا ليس أمرا. الرضيع هذايا عمره يوم واحد، تولد وهو في بطنه خوه التوأم اللي توفى الله يرحمه. الرضيع هذايا لازمه عملية جراحية عاجلة باش نستأصلوا خوه الجنين المتوفي من بطنه. قم بالاشتراك في القناة وسجل إعجابك بالفيديو واترك تعليق. هذا فضلا ليس أمرا. الرضيع هذايا عمره يوم واحد، تولد وهو في بطنه خوه التوأم اللي توفى الله يرحمه. الرضيع هذايا لازمه عملية جراحية عاجلة باش نستأصلوا خوه الجنين المتوفي من بطنه. قم بالاشتراك في القناة وسجل إعجابك بالفيديو واترك تعليق. هذا فضلا ليس أمرا.